Alors باش نعرفوا إن تيست ولا إن ديبلوم اللي غندوزو في الفرنسي فاش كنبغيو نمشيو لفرنسا، سوا نقراو فيها سوا نتساراو فيها بوتيتر يتطلب لينا ان ديبلوم، سوا غادي نمشيو نخدمو فيها. خصنا نعرفو بلي كاين 3 ديبلوم ديفيرون، 3 certificats مختلفين. Alors كاين TCF. TCF c'est pas un diplôme. TCF c'est un test de connaissance en français. Donc هاد التيست كندوزو عليك باش نعرفو ton niveau à l'instant T. Ton niveau maintenant, aujourd'hui, dimanche, machin. OK. دابا نهضر عليهم en détail كل واحد بوحدو. أنا شنو خاصكم تعرفوا عليه. كاين le DELF. Le DELF c'est un diplôme d'études en langue française. كاين le DALF, c'est aussi un diplôme qui est approfondi de langue française. Alors دوزو نتعرفوا على كل واحد بوحدو. غنبداو بلو TCF. Alors pour le TCF, qui m'a c'est un test de vérification du niveau du candidat en langue française à un instant T. Donc اليوم بغيت نعرف شنو هو النيفو ديالك في الفرنسي، نقدر ندوز لك ان تي سي اف اللي غادي يعطيني طون نيفو دابا. ما يقولش لي بلي غدا غيكون عندك نفس النيفو بلي جو سي با غادي يتغير لك النيفو سوا يتزاد سوا ينقص. ça dépend واش كتبراتيكي ولا لا. مي نو كيقول لي جوست دابا شنو هو لو نيفو ديالك. La grille de notation et l'interprétation du score TCF. Alors, on a le niveau A1, niveau A2, B1, B2, C1, C2. هادو هما les niveaux اللي كتقدر تجيب في TCF. Niveau A1 هو niveau élémentaire، هو النيفو vraiment le minimum اللي يقدر يكون عندك في فرونسي. niveau ديال بحال قلتي البريمير. فوالا ان élève في البريمير نورمالمون من CP حتى ل CE2 كيكون عنده niveau A1. إلا كان كيقرا bien sûr في une école اللي كتقري فرونسي ماشا ماشا bien sûr. Le niveau élémentaire بالنسبة للسكور ديالك كيكون entre 100 et 199 points ديال داكشي اللي خرجتي في TCF ديال لي كيسيون اللي قدرتي تجاوب عليهم كيتعطاك ان سكور اون نوت. إلا كان عندك ما بين هاد لي نوت هادو كيكون عندك نيفو A1 نيفو élémentaire واللي هاد النيفو ما تقدر دير به والو في فرنسا. لي زونيفرسيتي كيطلبوا مينيموم B2. دونك إلا جبتي هاد النيفو ça te sert à rien بحال إلا ضيعتي فلوسك في داك TCF وضيعتي حتى وقتك. Niveau A2 حتى هاد النيفو هذا il te sert à rien كيف ما قلنا niveau B2 هو اللي مطلوب في les universités françaises. هاد النيفو هذا c'est un niveau élémentaire avancé. إلا بغينا نشوفو encore مع l'école au Maroc هو النيفو اللي كيقدر يكون عند les élèves اللي كيكونوا ما بين CM1 CM2 voilà. C'est à peu près ça. هاد النيفو كيكون بالنسبة لي نوت ديال score entre 200 et 299 points. Le niveau B1 c'est un niveau intermédiaire اللي كيكون entre 300 et 399 points. donc بالنسبة لهاد النيفو كيكون un peu عند les élèves اللي كيكونوا في السادس les élèves اللي كيكونوا في الكوليج ديك السابعة هكاك كيكون عندهم B1. Niveau B2 c'est un niveau intermédiaire avancé كيكون في les notes entre 400 et 499 points. دونك هاد النيفو كيكون عند لي زيليف اللي كيكونوا نقدر نقولوا الثامنة التاسعة بلوتو التاسعة. ابخي كاين اللي كيبقى عنده حتى الليسي. كاين هاد النيفو هذا هو اللي كيبقى عنده افي يعني على حساب لا براتيك ديالو الفرونسي وعلى حساب شنو تعلم ليها و سا كونيسونس بلا غرامير لورتوغراف كونجوغاسيون. سا ديبون كل واحد كيف كيقرا لا لونغ ميم سي ليكول كتعطينا كاملين نفس لي كور نكونوا كنقراو كاملين سوبوزون كنقراو كاملين في اون ميم ايكول بريفي ولا بوبليك ولا جو نسي با. المهم كنشدو نفس لي كور كاملين كل واحد فينا غيكون عنده ان نيفو ديفيرون باسكو كل واحد كيكابتي كل واحد شنو كيمشي يغيفيزي في دارو كل واحد واش كيبراتيكي واش كيهضر مع مالين دارهم اون فرونسي. كاينين اللي في المغرب وكلشي وكيهضر مع مو الصباح كيقول لها بونجور مامون وكذا يعني فوالا من الصباح كيهضر مع مو با بالفرونسي يعني توت سا جورني كتكون هكاك. اونكور في ليكول ما كيهضروش بالعربيه كيهضروا بالفرونسي. دونك سا ديبون دو نيفو ديال كل واحد. كاين اللي من الصباح وكيهضر بالعربيه يعني ما كيبراتيكيش بزاف. ابخي يقدر يكون كيقرا دي رومون قبل ما ينعس
يقدر يكون كيتفرج في دي فيلم en français دونك فوالا كل واحد وكيف كيجري حياته، كل واحد وكيعيش حياته مع الفرونسي دونك فوالا. هادو هما لي نيفو اللي كيتطلبوا ليك B2 هو اللي كيطلبوا ليك لي زونيفرسيتي فرونسيز، إلا ما عندكش B2 ودفعتي اش غنقول لك، عندك très peu de chance أنك تقبل voire ما عندك حتى شي chance أنك تقبل aucune chance ما ouais. كاع les universités minimum كيطلبوا B2 y en a même qui demandent le C1. C1 c'est le niveau supérieur qui compte entre 500 et 599 points. Alors بالنسبة لهاد les niveaux C1 ou la C2 supérieur avancé اللي كيكون ما بين 600 و 699 points فما نقدرش نقول لك les élèves مثلا في المغرب خص يكون عندهم C1 une fois يوصلوا une certaine classe ما نقدرش نحكم comme ça. mais هاد لو نيفو هذا كيكون على حساب surtout les élèves اللي يساليهم la lecture. c'était mon cas أنا كنت دائما كنقرا لي رومون. كان عندي نيفو C2 اللي جبت أنا في TCF نهار بغيت نجي لفرنسا. مي فوالا كل واحد ولو كا ديالو، كل واحد واش كيقرا لي رومون واش ما عزيزينش عليه واش عايز يتفرج بالفرنسي ولا بريفيري لونجلي يون بلان. كاين اللي كيبغي يفضل يتفرج بلونجلي اللي يتفرج بالفرنسي، كاين اللي يزال يتفرج غير بالافلام المغربيه. كل واحد وشنو عزيز عليه يعني فوالا. مي بحال هادشي كيعاون على النيفو ديالك. الا كنتي دائما مولف ديك الفرنسي كتسمعها كتهضر بها كتفرج فيها هذا كتولي عندك ميم لا كولتور فرونسيز اون فوا كتجي لهنا كيسهل عليك تادابت معاهم. حيت انت ديجا عندك كونيسونس باغ اكزومبل اللي كاين في ديسمبر واحد شي حاجه سميتها نويل، عندك كونيسونس بشي حاجه في افريل سميتها لي باك. فوالا حتى ديك لا كولتور مزيانه تكون عند الواحد حيت كتسهل عليك لانتيغراسيون مع واحد الشعب اللي غتمشي تقرا عندهم ولا غتمشي تفيزيتيهم ولا فوالا. ابخي كل واحد يدير ليه جوان كنشرح لكم شنو هو تي سي اف شنو هما لي نيفو ديال تي سي اف وكل واحد يجيري حياتو كيفما بغا. انا ما كنفرض على حتى شي واحد ينوض كيهضر بالفرونسي ولا جو سي با ينوض يهضر بالانجلي ولا كل واحد يعيش حياتو كيفما بغا. سي با سوجي. الوغ بالنسبه لهاد تي سي اف كيخول لك انك تكون عندك اون اتيستاسيون دو نيفو فالابل 2 ans. سوبوزون شديتي تي سي اف اليوم غتكمل عليها 2 ans يعني 24 موا بالضبط غادي يتقاد عليك. شدينا اليوم لو 19 افريل 2020 غادي يتقاد لينا لو 19 افريل 2022. فوالا اون فوا كيتقاد عليك راه ما كنبقاوش نعترفوا لك بداك التي سي اف كنعتبروك بحال ما عمرك عندك شي ديبلوم د الفرونسي. وي سي فري تقدر تقول راه ديجا شديتو عندي النيفو فلان فلان. وي تقدر تقولها للناس مي ما تقدرش تقولها لفرنسا ما تقدرش تقولها اوفيسيلمون لشي يونيفرسيتي ولا لشي ايكول ولا جو نسي با شنو باغي دير نتايا في قرايتك. ما كيعترفوش ليك به نو. يعني اون فوا كديباسي لي 2 ans سوبوزون دوزتي هاد العام ما قدرش عليك الله انك تخرج سورتو مع هاد الكورونا وهادشي اللي كاين. ما سهلش الله في انك تخرج من المغرب. جلتي حتى العام الجاي سوبوزون ما نعرف شنو وقع العام الجاي جو سي با ما بقاوش تيقبلوا ولا ما نعرف ليهم وما تقبلتيش. دازت عليه عامين ديبلوم ديالك وفا اون فوا بغيتي عاوتاني تدفع راه ما كنبقاوش نعترفوا ليك به. كيخصك اوبليغاتوارمون تمشي دوز ان اوتر تي سي اف ان نوفو تي سي اف اللي تا هو غيكون لا دوري ديالو 2 ans. سينو عندك لي شوا ديال دو ديبلوم اللي غنهضر عليهم من بعد. الوغ بور لو تي سي اف كاينين جوج ديال الانواع كاين تي سي اف داب و تي سي اف تي بي. شنو هي داب؟ داب هي دوموند دادميسيون بريالابل. وهاد TCF داب لمن كيصلح لي فيتورز étudiants او L1 يعني الدراري اللي هاد العام عندهم الباك والعام الجاي غيدخلوا ل L1 هي اول عام كدوزو في اليونيفرسيتي هي ال L1 كتسمى ليسونس 1 زعما بروميير اني دو لا ليسونس هي ديك العام اللي من بعد الباك نيشان. ابخي بيان سور تقدر تكون انت كتقرا ليليكتريسيتي وبغيتي تولي كتقرا الاداب وغادي خصك تعاود ازيرو ما يمكنش زعما تكمل ضروري غدوز بالال 1 ماشي ضروري تكون جاي من الباك. فوالا هادشي بغيت نقول لك تقدر تكون جاي من شي قرايه اخرى وبغيتي دير اون غي اورينتاسيون ديالك وقالوا لك ايوا خصك تبدا من ال 1 تبدا معنا ازيرو باش عاد نقريوك وكذا وتشد معنا لي كور. هادو كيخصهم ضروري هاد النوع ديال تي سي اف ما يخصهمش الاخر تي بي. ولا لي زيكول داركتيكتور دوك الهندسة المعمارية هادو هما اللي كيخصهم تي سي اف داب.
هادو c'est même obligatoire. إلا غادي تدخل لهاد le genre ديال les études راه ما يمكنلكش دير TCFTP وتمشي ليهم ما يمكنش. Le TCF DAP reste accepté par Campus France Maroc pour toutes les formations de la L1 au master. Supposons دابا جديتي هاد TCF DAP دفعتي نتا futur étudiant en L1 ولا نتايا futur étudiant في école d'architecture واحد من هاد لي كا ياك وما جبتيش une acceptation ما سهلش الله ما ديتيهاش وبغيتي مثلا العام الجاي حيت اون فوا كتدفع هاد العام صافي سي مور حتى العام الجاي الا ما جبتيش هاد العام صافي كتسنى حتى العام الجاي العام الجاي بغيتي تدفع شي ال 1 ولا شي ال 2 ولا ما نعرف قريتي نتا اونتر طون وبغيتي عاد تدفع شي حاجه عارف باللي تي سي اف داب ديالك كيبقى لك اكسبتي لك كومبوس فرانس من اي نيفو من لا ال 1 حتى الماستر حيت كاينه ال 1 ال 2 ال 3 هادو هما لي 3 زاني ديال لا ليسونس في فرنسا وعاد كاين الماستر في ام 1 ام 2 فيه الماستر 1 et لو ماستر 2 اونغو عندك 5 سنين عاد كتشد الماستر 2 ديالك هو الماستر ديالك صافي سي فيني ابخي بيان سور بغيتي تزيد دكتوراه تزيدها ما هي اللي بغيت نقول لك هو التي سي اف تاب كيبقى صالح لك حتى لي زوتر ايتود من غير الاركيتكتور ولا ال 1 باسكو ميم في داك لو بانيي دو فورماسيون تقدر كتعمر ال 1 اركيتكتور وكتعمر حتى شي حاجه اخرى جو سي با يدو في شي ماده اخرى اللي انت ديجا قاريها يقدر تكمل فيها في ال 2 ولا هذا عارف بلي كيبقى صالح ليك هادشي بغيت نقول لك ابخي كاين لو تي سي اف تي بي تي بي هي تو بوبليك Il n'est pas possible de passer une épreuve d'expression orale. في المغرب ما كندوزوش في هذا épreuve d'expression orale انا هذا هو اللي كندوز فاش بغيت نجي وفعلا ما كانش عندنا une expression orale يعني كتوقف مع شي جوري وكتبدا تهضر معاه هادي ما كانش عندنا on l'a pas passé ما كيدوزوهاش في المغرب je sais pas pourquoi. Après كاين les épreuves du TCF alors que ce soit un TCF DAP ou un TCF TP هادشي اللي غادي دوز في l'épreuve عندك الcompréhension orale كيكون un QCM كتكون زعما كيكتبوا لك اون فراز ولا ان تكست ولا هذا و نو باردون لوغال هي فاش كتسمع كيديروا لك ليسنين كيتلقوا واحد الاوديو كتبقى كتسمع وكتجاوب على لي كيسيون تاع عندك ان فورمولير كتجاوب فيه على لي كيسيون سو فورم دو كيو سي ام كاينه كومبريهنسيون اكريت هذه هي اللي فاش كيكون عندك مكتوب سوا لو تكست سوا اون بيتيت كيسيون ولا هذا وكتجاوب عليه سو فورم دو كيو سي ام اوسي كاين لا ستركتور دو لا لانغ لا ستركتور دو لا لانغ هي لا بارتي grammaire tout ça grammaire je pense il y a aussi la conjugaison المهم tout ce qui est relatif la langue, la structure. هذاك يكون QCM. Après كاينة l'expression écrite. L'expression écrite كيكون زعما تكتب un mail لشي حد, تكتب un essai, article, voilà, des trucs comme ça. Ou je pense كيكون trois expressions écrites différentes. Ouais, je pense que واحد كيكون زعما familier كتكون شي حاجة اللي غتكتبها لصاحبك ولا هذا. Après واحد كيكون شوية courant كتكون genre t'informer l'école ديالك بلي غتابسونطا que tu vas t'absenter pour une durée de 2 jours ولا بحال هكا عندك شي maladie ولا بحال هكا كتكون شوية langage courant après كاين langage soutenu هو اللي كيكون في les essais وفي داكشي كتكتب sous forme d'essai يعني عندك un grand texte l'intro développement ou une petite conclusion à la fin texte argumentatif ولا narratif ولا المهم كتكون شي حاجة اللي شوية soutenue على حسب ما كنتذكر كانوا 3 formes différentes وكيخصك ديرهم بثلاثهم ما عندكش لو شوا après عندنا TCF papier TCF SO alors بالنسبة لهاد لي دو TCF que ça soit يكون DAP ولا يكون TP كتقدر دوزو soit sous forme de papier ولا sous forme de SO SO هي sur ordinateur alors voilà chez les TCF papier c'est un TCF qui se passe sur un formulaire papier alors que celui-là le TCF SO il se passe sur un ordinateur. Un ordinateur يقدر يكون chez toi عندك في الدار. La différence كاينة surtout في la date de délivrance ديال الريزولتا ديالك. Une fois دوزتي TCF papier خصك تسنى au moins شهر 4 semaines عاد يعطيوك الريزولتا شحال جبتي في سكور. TCF SO كتسنى 8 jours وكيعطيوك لي ريزولتا.
Mais ce qu'il faut retenir en tête, c'est que TCF papier ou TCF SO راهم les mêmes tests. غير واحد كيكون في papier وواحد كيكون في ordinateur. mais راه vraiment le même test وعنده نفس la valeur. ماشي تقول انا دوزت غير SO، لا انا اللي حسن دوزت papier. non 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 ça n'existe pas. هما كيف عندهم نفس لا فالور، نفس القيمة. تقول لفرنسا بلي راك دوزتي بابي ولا اس او، ما غاديش، ماشي سوقهم في هادشي. المهم هو يكون عندك ان تي سي اف، دوزو كيف ما بغيتي دوزو، عطينا غير لو ريزولتا اللي جبتي فيه. هادشي اللي كيقولوا لك. فوالا، ساليت بالنسبة للتي سي اف. Maintenant ندوزو لو ديلف et le DALF. Alors, le DELF et le DALF, ce sont des diplômes valables à vie. غادي دوز لو ديلف ولا لو دالف اليوم، غيبقى عندك à vie. غتدفع به لفرنسا، تدفع به لأي بلاصة، وما عندكش مدة صلاحية. غيبقى عندك تا نهار جو سي با، تا نهار تموت وغيبقى صالح. La grille de notation et de l'interprétation du score. عندك même notation على TCF من A1 حتى ل C2. Par contre ديك A1 A2 دوك لي نوطاسيون الصغيورين راه ما كيصلاحوش لينا حنايا، كيصلاحو لي جون لي فريمون جون، لي اجي entre 12 et 17 ans، des adolescents. هذا كيتسمى ديلف جونيور. هذا كياخد ميم في لي سوجي اللي كيتحطوا ليهم، سو سون دي سوجي ديال لي زادو. فوالا، يعني ما يصلحش ليك نتا الا كنتي باغي تجي لونيفرسيتي ولا نو. كاين لو ديلف اي لو دالف تو بوبليك، هذا هو اللي كيصلح للناس اللي عندهم كتر من سيزون. ابارتير دو سيزون عندك الحق دوزو، وهذا هو اللي كتدفع به، تقدر تدفع به لي زونيفرسيتي فرونسيز، لي زيكول اللي بغيتي. alors ces deux diplômes sont reconnus dans le monde entier. Oui. وهذا لو ديلف اي لو دالف ماشي تدفع به غير لفرنسا، تقدر تدفع به لكندا، لا سويس، فريمون في لو موند اونتيي كيعرف شنو هو الديلف اي لو دالف. كدوز فيه compréhension orale, compréhension écrite, production orale. Alors pour celui-là, la différence هي أن كاين l'oral كتهضر مع un jury هكا oralement، يعني كيشوف شنو هي الفرونسي ديالك حتى في l'oral، ماشي غير في l'écrit ولا souvent ديال QCM زعما تجاوب على أسئلة ولا non. Alors باش تختار واش TCF واش DELF واش DALF. Ce qui est connu هو أن TCF il est plus facile que le DELF B2 ou DALF C1 ou C2. علاش هادشي؟ علاش كاع الناس كتنوض كدوز TCF، قليل الناس اللي كيدوزو DELF B2 ولا DALF C1 و C2. La différence عاوتاني هي أن TCF c'est le plus cher financièrement parlant. TCF غتخلص عليه je sais pas moi شحال كنت خلصت، mais je pense un truc comme 1700 ولا 1800 dirhams un truc comme ça. Après واش باقي نفس الثمن ولا لا je sais pas، mais en tout cas au fil des années الثمن كيتزاد ما كيتنقصش. دونك soit غتكون même tarif soit غيكون تزاد. اما لو ديلف ولو دالف كيكونوا رخاص، كيكونوا à mon époque انا كانت 800 dirhams je pense le DELF، و DALF je sais plus واش 800 aussi ولا 1000 ولا المهم. En tout cas كيكونوا vraiment moins cher على TCF voire moitié prix بالنسبة للTCF. mais le risque هو انك إلا مشيتي مثلا بغيتي دوز ديلف، قلتي ان عندك لي زافونتاج ديال ديلف كيف ما دابا قلت لكم، ولا لو دالف ديبلوم اللي غيبقى صالح لك افي، غتقدر تدفع به في لو موند اونتيي ماشي ريكونيو جوست اون فرانس. عندك بالنسبه للتاريف اوسي، لو تاريف il est moins cher beaucoup moins cher على تي سي اف. وبغيتي توبتي دوز ان ديلف بي 2 ولا ان ديلف سي 1 ou سي 2. alors je غادي نقول لك c'est vrai que c'est un bon choix. C'est vrai que c'était bien de le faire. أنا براسي puisque جبت في TCF C2 من بعد ندمت، قلت كان عليا نزعم وندير الدال في C2 على فوا غادي يبقى ليا افي وعلى فوا نكون نقصت عليا بزاف د الفلوس، غنكون نقصت عليا لا موتي ديال التاريف. مي بون حتى انا ما كنتش عرفت، سمعت لي جون كيدوزو تي سي اف قلت فازي علاش انا غندوز ان ديبلوم كي ديفيرون. مي بون في لو كا ديالي انا اوكي كان عليا ندوز الدال في C2. مي دابا كل واحد خصو il doit se poser la question
على راسو، حيت أنا ما عارفاش النيفو ديالك في الفرونسي كيفاش داير، واش النيفو ديالك مزيان، واش ناقص، واش بين وبين، واش ما عرفتش. دونك c'est à toi de te poser la question وتقول اوكي عندي كاع هاد لي زافونتاج في لو ديلف ولا لو دالف، مي واش انا الفرونسي ديالي واعر بزاف، جونغ الا مشيت وزعمت وحطيت فلوسي وكلشي بغيت ندوز لو ديلف بي 2، واش انا غادي نجيبو ولا لا؟ حيت لو ديلف عاوتاني حتى في لا كونستركسيون ديال لي بروف كتكون بوكو بلو ديفيسيل على لو تي سي اف، حيت لو تي سي اف عندك لي كيسيون كيبداو لك من لو نيفو ا، من A1 حتى لو نيفو C2، يعني كتقدر تجمع دي بوان وانت كدوزي على دي كيسيون ديال A1 ولا دي كيسيون ديال A2، وهادو دي كيسيون لي فاسيل فوار دوني، سورتو فاش كيكون عندك نيفو شويه مزيان في فرونسي، يعني كيجوك ساهلين كتجمع بزاف ديال النقيطات غير في هادوك، كتجيك ساهل انك توصل ل بي 1 بي 2، انت بعدا بي 2 اللي طامنين لك اللي طالبين لك فرنسا، ابخي وصلتي سي 1 مزيان، وصلتي سي 2 مزيان، سي كو دو بينيف ياك. دونك خصك تسول راسك واش غنجيبو ولا ما غنجيبوش لو ديلف ولا لو دالف، سورتو ان لي سيسيون كيكونوا ليميتي، كيكونوا في اون دات بريسيز، وشوف واش الا ما جبتيش واش غادي تقدر تخلص عاوتاني التسيف الاخر وتمشي تحضر ليه في ديك لا دات دوني، الوغ كو اونتر طون عندك لي كور عندك لا كلاس ديالك. دونك فوالا كل واحد خصو يقرا حسابو في راسو، وعاوتاني الا مشيتي تزعم ودوز الدالف سي 1 ولا سي 2، عارف بلي راك ما غاديش تشد هاد الدبلوم الا كنتي كتجيب بي 1 ولا بي 2، حيت الطالف مديور للناس اللي عندهم فرونسي مزيانه، اللي عندهم فرونسي واصله لسي 1 و سي 2، يعني فوالا الناس اللي كيكونوا يقراو لي غومون. انا هكا كنت كندير، كنقرا لي غومون من ملي كنت صغيره، ملي كنت فريمون في سي بي كنت ديجا كنقرا لي غومون كسوا ديال لا كلاس كسوا اور كلاس، ديما انا لا ليكتور شي حاجه اللي عزيزه عليا. الا نتايا ما دايرش بحال هكاك بلا ما تمشي تضيع فلوسك فيه، تقدر تشوف ديلف بي 2. ديلف بي 2 حتى هو بينو وبين سي فري كيكون صعيب على الدي سي اف، مي الا عندك الفرونسي كوميم تلوقا كورامون، عندك فوالا كوميم فاميلياريزي مع الفرونسي. ابخي الا خفتي وما بغيتيش تضيع لي سيسيون ديالك، سورتو ان لي دات كيكونوا ليميتي و لي زونيفرسيتي تاعهم براسهم كومبوس كيكون قريب يسد، خصك ديسيدي فيت في. C'est pour ça كاع الناس كيمشيو اوبتيو على لو تي سي اف، كيقولوا او موان سي فري كو جو في بايي بلو شير، مي او موان غيكون عندي هاد لو ديبلوم، حيت لو تي سي اف الله يجعلك تجيب حتى A1 غادي يعطيوك لو تي سي اف، سوف كو غتكون مكتوبه فيه نيفو A1. سي فري كو ما عندك ما دير به على فرنسا، مي كتشد ان ديبلوم، كتشد شي حاجه. اما الاخرين الدالف ولا الدالف الا ما جبتيش داك لو نيفو با tu l'auras pas، كيقول لك tu l'as raté. فوالا دونك هادشي اللي بغيت نقدم لكم اليوم، توضيحات على التي سي اف الدالف ولا الدالف. دابا عندكم كلشي، عندكم لي بلوس اي لي موان ديال كل سيرتيفيكا، نتوما تشوفوا نتوما تختاروا، كل واحد يسول راسو، كونوا صريحين مع راسك، ما تمشيش تساهم في شي حاجه اللي ما تقدرش عليها، و ميم طون ما تضيعش راسك، فكر هكذا وهكذا. Voilà donc merci d'avoir visionné cette vidéo jusqu'à la fin et puis je vous dis à très vite.